السلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي يكون من playlist البنكه ليك، واللي غادي نشوفوا فيه كيفاش نخلصوا واحد la facture، سواء ديال اتصالات، اورانج، انوي، اي حاجة من تطبيق البنكه ليك بطريقة سهلة. اول حاجة غادي ندخلوا للتطبيق، كنجيو كنكليكيو على الموني لتحت هنايا على اليمين، وكنجيو لهنايا les paiements et transferts. هنا كنكليكيو على paiement de facture. هنايا في toutes les catégories هنا كيطلعوا لكم كلشي، سواء اتصالات، اورانج، انوي، وين، اي حاجة. الا هبطتو لتحت كتلقاو الماء والضو عاوتاني، اي شركة بغيتو. هنايا ملي كتزيدو تهبطو كتلقاو عاوتاني جواز، ديك ال solde ديال الفواتير. المهم كتزيدو تهبطو الاخوان كتلقاو la CNSS، يعني اللي قلبتو اللي غادي تلقاوه هنايا. افريقيا تشارجيو ال compte ديالكم، beIN Sports، Express Relay، Royal Air Maroc، يعني اي حاجة بغيتو تخلصوها غادي تلقاوها هنايا في هاد ال catégorie. هنايا انا غادي نخلص واحد la facture ديال اورانج. كنطلع الفوق وكنجي لهنايا كنلقى اورانج. هنا كيقولوا لكم واش particulier ولا entreprise. كتكليكي على particulier، يعني شخص عادي ماشي شركة. هنا كدير ال numéro ديال la ligne اللي غتخلصو، numéro التليفون. من بعد ما كنكتبوا ال numéro التليفون ديالنا كنتاكدوا على انها صحيحه، يعني ما غالطينش فيها، كنديرو continuer. هنا كيطلعوا لكم la facture ديالكم كما كتشوفوا، كتكليكيو عليها وهنا كيقولوا لكم بلي غتخلصوا فقط 49 درهم، يعني ما كاين حتى شي زيادة، ما كاين حتى شي frais de service. كدير continuer. هنا كيعاودوا ياكدوا معاكم المعلومات وكيقولوا لكم ها الحساب منين تخلصوا. كدير payer. كيعاودوا ياكدوا معاكم راه هذه هي la facture اللي تخلصوا، كدير لهم confirmer. هنا غيوصلنا واحد l'OTP code في ال numéro التليفون ديالنا. من بعد ما كندخلو داك l'OTP code وكنكونفيرميو كنديرو valider. كما كتشوفوا بالطريقة السهلة خلصنا la facture ديالنا، هي opération effectuée avec succès. كنديرو continuer. OK، دابا راه حنا خلصنا كما العادة. هنايا عاوتاني باش تجبدوا داك ال reçu ديال الخلاص كتكليكيو على l'opération ديالكم الفوق، وهنا كيعطيكم les détails، النمرة اللي خلصتو، بالنسبة لل référence، اي حاجة يعني اللي كتقلبوا عليه كتلقاوه هنايا في هاد les détails de paiement. بطريقة سهلة كنكونوا خلصنا الاخوان واحد la facture ديالنا، سواء اورانج، انوي، المادو، اي حاجة كما شرحت لكم من الخيار ديال les factures. بهذه الطريقة خلصنا واحد la facture ديالنا ديال اورانج. كما شفتوا الاخوان شرحت لكم كيفاش تخلصوا واحد la facture par application البنكه ليك بطريقة سهلة وبلا زيادة، يعني داكشي اللي عندكم كتخلصوه. حتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. الا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش تخليو ليا like ليا اعجاب اللي كتخليني نتاكد على ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اما subscribe ولا اشتراك فراكم كتاكدوا ليا على انكم مهتمين بالمحتوى البنكي، ونقدم لكم فيه دائما كل ما هو افضل. كان معكم مروان بشار، تلاقاو في فيديو جديد.